الوالدين. قال لي من عند البابي ربي يحفظ كاع الاميمات. قال لي الوصلة انا يحبوني والديا، واحد ما يهوش لي في عرسي هكذا. قال لك الماكلة جات كثيرة. قول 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 هذه صومي. قال لي من عند الساقي زياد الولي السلطان. قال لي كاع la famille كحل يحيى وخوالي وخوالي. قال لك من عند الساقي على بالك بلي نحبك انا الوصلة هكذا. قال لي من عند الساقي في خاطر كاع اليتامى. قال لي la famille زديرة en général و la famille زغمي و la famille دشاش من عند الوصلة. قال لك la famille نحبكم ونموت عليكم هكذا. قال لك من عند الساقي toujours نحبك الوصلة. قول والله يا الناس هي الناس بالقتل علينا. قال لي الرجال ورجال. قال لي وين خدموش اللور تحية سوما. قال لي من عند الساقي الصابر وصل طندش. الوصلة هذا وين جيت. قال لي ربي يعطيك الصحة كاع المحاسيه. قال لي من عند علي. قال لي يحيى سامي سطوش.